نبدي من البطالة. لما كان البطالة كاين تعديل، اقترحنا تعديل، ربما كانت في المرحلة السابقة كان هناك اقتراح بالنسبة للبطالين، كنا اقترحنا استحداث منحه البطال، تعطي البطال تعطيه منحه مليحة مليون ولا مليون ونص، علما مقارنة باش يلغوا هاد الصناديق هذه، كان الصندوق تاع la CNAF، صندوق التعويض عن البطالة، شحال من صناديق كاينين، ولا يديروا صندوق واحد ويديروا منحه تاع البطالة، والبطالة هذه نجموا نضبطوها كيما تشغيل الشباب، بحال تشغيل الشباب كيما نقول لك في المجلس الشعبي البلدي تاع نعامه، والله انا نعرف وحدي ربما تلقاه مدير ولا اخر دخل الزوجة تاعه، دخل البنت تاعه، ما تنجمش البطالة، وبصح دير منحه البطال هذه نجم تتحكم في الوضعية هذه. اقترحنا ثاني منحه البطال ورفضت، وربما نجيب التعديلات هنا تاع المجلس الشعبي الوطني، ما كاينش شحال من تعديل، كاين تعديلات درنا حنا، كاين داروا الاحرار، كاين داروا شحال من، والتعديلات كانت 116 تعديل راها كاع حنايا، باش نوريكم بلي حنا التعديل تاعنا، بلي الموقف تاعنا تاع الحركة كما كنا نقولوا في الحملة الانتخابية، قلنا بلي حتى واحد ما يفرض علينا باش نقولوا واه ولا نقولوا لا، كي نقتنعوا بحاجة نصوتوا عليها، كي ما نقتنعوش ما نصوتوش على الحاجة. وهاد التعديلات هذه اللي هنا راه فيها نعم وفيها لا وفيها امتناع، على عكس بعض الاحزاب كاين حزب اللي دائما لا، موقف متطرف دائما لا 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 لا، وكاين واحد الحزب واحد اخر دائما امتناع، دائما يمتنع، دائما يمتنع الرجوع تاع الموظفين، مادة تاع الرجوع تاع الموظفين ربما يمتنع، وهو ناسي اللي ربما يضر هذا. وكاين احزاب واحد اخرين اللي دائما نعم، وراكم تعرفوهم الاحزاب تاع نعم، دائما نعم دائما نعم، كيما عطانا قال اللاعبين نعم في البرلمان نساوي خليني بشكل صغير. وحنا ماناش من هذوك، حنا الحاجة اللي تنفع المواطن، خاص حنايا المنتخبين تاع المواطنين، حنا درنا الشعب، والشعب هو اللي يحاسبنا، والشعب هو اللي يراقبنا، على عكس المنتخبين الاخرين ربما دارتهم الادارة تقول لها انا نحكم فيك، وزير المالية يقول لها مشروع الميزانية كيما تجي لازم تفوتها، لازم تفوت. وحنا قلنا اللي كاين صوالح اللي كان ربما شحال من تعديل، انا قلت لكم كيما البناء الريفية طلعنا 100 مليون، كيما كاين بزاف تعديلات، ربما من بعد نجيب لكم كاع الكتاب هذا تاع التعديلات نحطوه هنا في المداومة، ورانا حاليا كاين مداومه في مشريه، ودائما استقبال شغلات الشباب. وانا ال portable تاعي ثاني في مشريه نهار درنا الحفلة تاع الفوز، قلت لهم بلي ال portable تاعي يقعد دائما نفس الرقم، نفس الرقم راه قاعد، اللي كان عندي كنت ندير السجل التجاري راه هو نفس الرقم، وما نغيرهش، ما نغيرها ما نبلعك، ما نديرو بعض المنتخبين. السؤال تاع الاخ تاع كيقول التحالف الرئاسي، صح حنا متحالفين والتحالف يسموه تحالف رئاسي وعنده اهداف.